الحمد لله الذي جعل الدنيا مزرعة للآخرة ومكسبة للعاقبة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، فتزودوا من العاجلة إلى الآجلة، ولا تجعلوها منتهى أعمالكم وغايات أعمالكم، واقنعوا على الحلال من الحرام مع أداء الحقوق وطاعة ذي الجلال والإكرام. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. واعلموا أن من زعم أن العروج في الدنيا من مقاصد أعمال الإسلام فقد ضل وغوى، وكفر بما جاء به رسوله المصطفى، وتأول كلام الله ورسوله بما لم يرضيا. استمعوا أن على مقاصد أعمال الإسلام ابتغاء وجه ربنا العلام، كما قال عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، خصوصا على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهم، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهم، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهم، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم، وعلى الإمامين الهمامين السيدين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه سيدنا حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى ستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम।